تبدأ أحداث القصة من 3 سنين على جزيرة بعيدة. بيحارب مجموعة من الصيادين وبيتنافسوا على مين يقدر يقتل أكبر عدد من الوحوش. اللحظة دي بيظهر وحوش ليفل أعلى وبنكتشف إن فيه هجوم على المدينة من مجموعة كبيرة جدا من الوحوش، ولكن بيستخدم صياد تقنية النار بتاعته وبيحرق كل الوحوش اللي موجودة. في بداية عالم سولو ليفلينج بتظهر بوابات فجأة في كل أنحاء العالم. البوابات دي بتودي على بعد تاني اللي هو هنا اسمه مغارة الوحوش، والطريقة الوحيدة لقفل البوابات دي ان حد يخش وينتصر على كل الوحوش اللي جوه. هنا دي اللحظة الوحيدة اللي فعلا البوابة بتقفل فيها، ولازم طبعا ينتصر على قائد المغارة بنفسه. وهنا بتيجي مهمة الصيادين، وهم ناس ذو قدرات خارقة بيتحدد مستواهم في وقت معين وبيقدروش يعدوا المستوى ده. وهنا بنقابل سونج جين الملقب بأضعف رجل في العالم. بيضطر سونج جين وو يدخل بوابة جديدة عشان يجيب فلوس لأخته ووالدته اللي في المستشفى. E 級ダンジョンで俺だけ怪我して任せられる。よろしくお願いします、孫さん。さあ準備はいいですか？送りましょう。 بيكون معوش فلوس يجيب سلاح اقوى من كده، فبيخش بسلاح ضعيف جدا. بيتصاب سانج جين وهو بيحاول ياخد المعادن اللي في المغارة عشان يبيعها، وبيتكسر سلاحه وبيصاب اصابة كبيرة في بطنه، ولكن بينقذه مجموعته من الصيادين. بنقابل هنا تشيهي آن وبنعرف انها من مستوى بي وهو مستوى عالي. بتقرر مجموعة سانج جين وو ان هم يختصروا الطريق الى اخر المغارة، وبيلاقوا باب كبير وهو دليل ان قائد المغارة موجود ورا الباب ده. بيخش الصيادين وما بيلاقوش اثر الوحوش. بيكتشفوا ان مكتوب كلام غريب على الحجر وان مش ده اللي متعودين عليه في المغارة. بيشك سانج جينج وو في التمثال الكبير وفجأة بيقفل الباب لوحده. بيحاول حد من الصيادين الهروب ولكن بيموت على الفور من التمثال اللي موجود على الباب. في اللحظة دي بيعرف سانج جين ان في حاجة ضخمة هتحصل وبيحذر الصيادين. وهنا بتيجي فكرة واحدة بس بتدور في دماغه، وانه هيموت في المكان ده. おかしいだろ、ここは D 級ダンジョンなんだ。こんな怪物がいるなんて聞いてない。俺は今までに何度も死のせい。みんな捨てて！殺される！ لو عجبك الفيديو دوس لايك واشترك في القناة، ولو عايزيني اعمل تلخيص لاي انمي تاني ياريت تكتب لي تحت في الكومنت. اشوفكم الفيديو الجاي على خير. كان معاكم علي متولي، شكرا ليكم.